أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا آمنا ربنا آمنا بما أنزلت بما أنزلت واتبعنا الرسول واتبعنا الرسول ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين فاكتبنا مع الشاهدين فاكتبنا مع الشاهدين ومكروا ومكر الله ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين والله خير الماكرين إذ قال الله إذ قال الله يا عيسى يا عيسى إني متوفيك إني متوفيك إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ورافعك إلي ومطهرك ومطهرك ورافعك إلي ومطهرك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك وجاعل الذين اتبعوك وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة إلى يوم القيامة فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي ثم إلي مرجعكم مرجعكم فأحكم بينكم فأحكم بينكم ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم
فيما كنتم فيما كنتم فيه تختلفون فيه تختلفون فيما كنتم فيه تختلفون فيما كنتم فيه تختلفون صدق الله العظيم.